السلام عليكم ومرحبا بكم معايا. اليوم غادي نحضروا طاجين بالدجاج والخضره، كيجي لذيذ وسهل وسريع التحضير. خلاص الطاجين المغربي غني عن التعريف وما كاينش اللي ما كيعرفش يقادو، غير كل واحد الطريقه ديالو. وما نطولش عليكم وندوزو المقادير على بركه الله. عندنا هنايا الخضره: بطاطا، بصله، خيزو، مطيشه، شويه ديال الفلفله، قزبور ومعدنوس وشويه ديال الثومه، الزيتون، الحامض مصير. كناخدو الدجاج كنضيفوا له القزبور ومعدنوس والثومه، كنضيفوا له التوابل. عندنا ملعقه صغيره ديال الخرقوم، ملعقه صغيره ديال الابزار، ملعقه صغيره ديال التحميره، وملعقه صغيره ديال السكينجبير، وشويه ديال الملحه. بالنسبه للملحه انا ما ضفتهاش حيت ديجا عندي الدجاج مرقد في الملحه. كنخلطوا المكونات مع بعضياتها وكنخليوها تنسجم لينا مع داك الدجاج، وكندوزو للطويجين ديالنا كنضيفوا له داك البصله ملي قطعتها، من بعد كندير فوق منها الدجاج. وهنا عندي بطاطا اللي حتى هي ضفت لها نفس المكونات ديال الدجاج: القزبور والسكينجبير، البزار، التحميره، شويه ديال الزيت. كنخلطوهم مزيان ومن بعد كنستفوهم من فوق الدجاج. هنايا كنت ضفت الخيزو، الفلفله، مطيشه، المهم الخضره اللي عندكم متوفره، وبصيله من الفوق. هنايا داك المريقه كنت ضفت ليها نفس العطريه، وزدت عليها شي نص كاس ديال الماء وشويه ديال الزيت. وانا الطاجين ديالي طيبته فوق العواد، عنده بنه خاصه صراحه. وهكا كنكونوا كملنا الطاجين ديالنا بصحتكم وراحتكم. نتمنى توضعوا لي جيم على لا فيديو وتخليوا لي كومونتير زوين وتشتركوا معايا في القناه.